كيف يعقل؟ عندنا صحفيين باقين في السجون ولا يتابعون، عندنا الشباب ديال الريف باقي في السجون. هذا راه خرج العقل. حنا راه عندنا سكيزوفرينيا مغربيه كنضربوا راسنا براسنا، لان ملي تعترف بلا امريكا تقول الصحراء المغربيه نوضوا حنا نبنيو الديمقراطيه، واخا ما بغاوناش نبنيوها من تحتيها كيف قالوا، ماشي ديك من تحتيها سلبيه، من تحتيها ايجابيه، لان خصك تتعامل بذكاء ماشي البراح. وحنا بغينا نديروا الديمقراطيه كيهزوا لك الاف ام التليفون، ايوا شوف لا بغيتي تقدم شي ديمقراطيه راه ما كان لا قروض لا ما تلقاش باش تخلص الموظفين ولا باش تخلص المتقاعدين هكا معلوم. علاش نسحبكم؟ تخيلوا معايا المغرب، انا عاود كنقرا التاريخ ديال البلاد ديالنا. ديك الحكومه ديال الوحده الوطنيه اللي جات في الاول ودارت داك المخطط الخماسي، قالت 6.2 ديال التنميه باش نخلقوا فرص الشغل. قالت بانه الصناعه خصها تكون مهمه والدور ديال الدوله فيها. قالت بان خصنا نصلحوا الفلاحه. قالت خصنا نصلحوا الاداره. قالت باننا خصنا نصلحوا التعليم باش نكونوا الاطر ديالنا المتميزه اللي غادي تبني البلاد وتخدم البلاد. من 64 وجبرنا على التوقيع مع صندوق النقد الدولي ومع لا بورد اللي هي البنك الدوليه ديال اعاده الاعمار وديال التنميه. من تما وحنايا ساكتين، اللي قالوا علينا كنديروا. واكبر اداه ديال الضغط علينا المديونيه، دفعونا للخصاصه، خوصصنا كل شيء. دابا دافعيننا نقلبوا على التمويلات المبتكره، داكشي اللي باقي ما بعناه تنبيعوا فيه. اذا اليوم الا بغينا باش نختم هذه اخ المهداوي انه الصحراء مغربيه، ولكن خصنا نعرفوا ندافعوا عليها وماشي باي ثمن. ماشي دابا اي حاجه لقيناها تحت التراب الوطني ياخذوها يقول لك باش يقولوا الصحراء مغربيه. اي حاجه بغينا نقادوها يقول لك واسكتوا ما ديروش هذه واخا تكون في صالح المغرب. شدنا بهذا الموضوع معلوم. بغينا نديروا تصنيع في البلاد ديالنا مثلا يقول لك لا. ايوا حنا حتى النقاش العمومي لداخل كنبغيو نفتحوا شي نقاش سياسي، لا راه عندنا مشكل دابا هذا. ولا بغيت نسولك على كيفاش كيبان لكم استاذه موني مستقبل العلاقات المغربيه الجزائريه؟ اولا انا كنظن بانه مستقبل العلاقات المغربيه الجزائريه مرتبط بالوعي. خصنا نوعوا لا مغاربه ولا جزائريين باننا حنايا كدومه في يد اسياد العالم يحركوننا كيفما شاء. بالامس فرنسا قطعت كيف بغات الحدود بين المغرب والجزائر باش ما عمرنا ما نتصالحوا، خدات لنا الاراضي الشرقيه ديالنا وضمتها للجزائر اللي كانت كتنوي تبقى فيها. اليوم المصالح الضيقه ديال الفلوس وديال النفوذ وديال هذا عند الحكام الجزائريين اللي بانين لوطيلات في باريس وبانين ومخرجين الفلوس ودايرين اللي بغاو، يعني ماشي في مصلحتهم تبنى الديمقراطيه في الجزائر. راكم شفتوا كيفاش قمعوا الحراك، شفتوا كيفاش قمعوا في العشريه الدمويه، كيفاش كانت ما بغاوش الديمقراطيه، باغيين يبقاو بوحدهم. وربما البعض منهم ما عمرهم ما هزوا تم كحله باش يدافعوا على الجزائر، غير جاو استحوذوا على داك الارث ديال الثوره ديال 1.5 مليون شهيد وجلسوا تما. اذا خاص المغرب والجزائر يفهموا بدقه اشنا هي الاستراتيجيات الدوليه، اشنا هي الرهانات، وباش نلقاو داك الهامش يبقى اش من هامش باقي لينا، اش من هامش باقي لينا، ونبنيو به في صمت بتعاون مع الجزائر، مع موريتانيا، مع تونس، مع ليبيا. لان احنا ما خصناش نكتفيو غير بالرؤيه مع الجزائر، خصنا نشوفوا المغرب الكبير باش نكونوا كتله وازنه في هذا الجنوب ديال البحر الابيض المتوسط. لان اليوم اللعب كاين في افريقيا، وامريكا كتقول تاخرات الدخول في افريقيا نسبه للخصم الكبير ديالها اللي هو الصين اليوم. وحنا كتستعملنا بحال ترومبلان تنقز فوق منا وتمشي لافريقيا. لا حنا امريكا راه حنا دايرين مع اتفاقيات ودايرين هذا ولكن حتى حنا بغينا نستافدوا وحنا بغينا. شنو هو الحل كيبان لكم انتم الصحراء؟ شنو هو الحل؟ الحل ديال الصحراء هذا المشكل هذه حيت طول بزاف. شنو المشكل؟ طول خاص بعدا اولا يخرج هذا الملف من هذاك اللجنه الرابعه ديال تصفيه الاستعمار. هذا ماشي استعمار، حنا اللي استعمرنا. المغرب استعمر من قبل فرنسا ومن قبل اسبانيا صحيح. ماشي حنايا. المغرب بحال كيف تقول الجزائر كتقول بان المغرب استعمر هذاك الشعب الصحراوي. بعد اولا على المستوى الدولي راه ما يمكنش تبني دوله ب 75,000، راه ما عندكش 20 مليون و15 مليون بعد الكتله. اولا، ثانيا تكون ارض، ثالثا تكون سلطه. دابا ما كاين لا سلطه، كاين هذاك الناس ساكنه في تيندو في المحنه، هذوك راه مغاربه وخوتنا وكنتسناوهم يرجعوا لبلادهم. ما كاين سلطه، ما كاين الارض هما مخبعين مورا داك السور كيقول لك احنا العيون بريم ما عرفتش شنو هي هذيك. وما كاين الشعب 75. عمرك شي واحد كتعطيه بقعه قد المغرب ديال الشمال، تعطيه بقعه في الجنوب، تقسم المغرب على جوج، تعطيه لتحت ال 75,000 اللي جدودي منهم. علاش نعطيهم؟ انا مغربيه باغا الفوق والتحت صحيح. وباغي كل شيء. المغاربه اللي تزادوا في العيون وفي الداخل خصهم يصوتوا.
هذه ارضنا لا، وارض ودابا جدادنا، أكبر ومنها نقطة- انطلقوا المرابطين، منها انطلق كل شيء، ولكن راه هذه لعبات ديال الجيوستراتيجيه الدوليه. وأكبر علاش نقطة- يخليوك هاني انت تبني التنميه؟ خاصك تبقى بابك مشدود مقنبه. ها العار ما اعترفوا ليا بالارض ديالي وجدادي، والجزائر حتى هي منوضه لقاتها شماعه باش ما ديرش الاصلاحات. راه الجزائر كطيح بالطراف، راه الجزائريين في العطاله، راه الجزائريين مقهورين. اغرب استاذه منيب دابا من الطرائف ومن النكت في هذا الملف. تصوري المغرب، ملي كنهضروا على المغرب راه من اقدم الدول. تونس عندها صحراء، الجزائر عندها صحراء، ليبيا عندها صحراء، موريتانيا صحراء، والمغرب ما يكونش عنده صحراء. دابا غير هذه بلا ما ندخلوا للوثائق نعم. لا، حيت غادي تشوف بان المستعمر لعب اللعب ديالو. فرنسا اللي كانت استعمرت المغرب وتونس والجزائر، يعني ملي لقات راسها قدام يعني الاستقلال ديال المغرب هو شيكو ديال تونس، نقصات طريفات من تونس وطريفات من المغرب، وعطات لهذيك الجزائر ديك الصحراء الكبيره، علما بانه المشروع ديال فرنسا هو شنو هو؟ انها تكون دوله في الساحل، فيها الصحراء ديال المالي، فيها الصحراء الجزائر، الصحراء المغرب، والصحراء ديال تونس. علاش؟ لانه عارفه فيها الخيرات، فيها الغاز، فيها البترول، في واحد العدد ديال المعادن، وتما بغات دير التجارب النوويه، وكانت باغا تبني لو ساهيليستون. هذا راه تاريخ، هذا الشيء راه معروف. ولهذا حنا ماشي معقول الجزائر ملي تحرات كنا حنايا معها، كنتكلموا معها في الوقت ديال الملك الراحل محمد الخامس بانه حتى تخرج فرنسا حنا عاوناهم بالدماء ديالنا وبالاسلحه، ما بغيناش نتآمروا عليهم. ما بغيناش نتآمروا عليهم، بالعكس. وملي قلنا لهم ملي غادي تخرج فرنسا نجلسوا، قلنا قال لك لا، غدروا بينا. غدروا علاش بينا. المغرب ما بغاش يمشي لاجراءات الحكم الذاتي؟ مشروع يعني اعترف العالم يعني بالجديه ديالو، بالواقعيه ديالو، وبحكم التفاصيل ديالو. ولكن لماذا المغرب يعني كيبان لك يتحفظ او يتردد في انتقال الى مستوى الاجراء ديال هذا المشروع هذا؟ وكاين عدد من المراقبين والخبراء تيبانوا بان من شان هذا الانتقال الى مستوى الاجراء يعني ايجاد حل لهذا المشكل. علاش المغرب يتردد؟ المغرب ماشي تيتردد اليوم. يعني التقرير الاخير ديال غوتيريس في الموضوع تنظن كيقول له بانه خصك تفسر لنا شنو هو هذا الحكم الذاتي، نزيدوا نطوروا. حنا الحكم الذاتي كمغرب كنا كنشوفوه بانه غيدار في اطار الجهويه الموسعه او المتقدمه، يعني انه الاقاليم الصحراويه غادي يكون فيها يعني مؤسسات منتخبه. احنا عارفين في الصحراء كاين 87 ديال المجالس المحليه، وكاين 3 ديال المجالس الجهويه، يعني الجهه ديال العيون وديال الدخله وديال السمر. كما كان الحال المغرب كيقول هذا القول ديالو ويعني مقتنع به، ولكن اليوم المنتظم الدولي كيطلب منا اننا نعطيو تفسير اكثر. في هذه الحاله كنرجعوا حتى شنو كان كيقول الملك الحسن الثاني الراحل، انه هو كان كيفكر يدير المغرب واحد الجهويه بحال داك لي لاندير اللي كاينه في المانيا، يعني انه تكون جهويه حقيقيه في المغرب. وانا تنظن بانه التنفيذ ديال هذا الحكم الذاتي خصو يتم في اطار جهويه حقيقيه بالفعل في المغرب. ولهذا ربما نقدروا نرجعوا ل9 ديال الجهات، ماشي بالضروره تبقى 12 ديال الجهات، لانه الجهه ديال الاقاليم الجنوبيه كلها تكون جهه واحده، وديروا جهات يعادوا التقسيم ديالها الجغرافي، لان الجهات خصها يكون فيها يعني تخضع المعايير سوسيولوجيه ثقافيه جغرافيه، يعني المؤهلات. الجهات كلها ما كرهناش تكون كتطلع للبحر باش تكون عندها الامكانيه، ها الجبل ها البحر هذا، باش يمكن لك تخلق فيها هذيك التنميه المحليه اللي هي اساس التنميه هنا. ولهذا خاص المغرب باش ننجحوا في الصحراء تقدموا باتجاه الديمقراطيه، احترام حقوق الانسان، ارساء الجهويه الحقيقيه، ونقل التخصصات الجهويه، محاربه الفساد. نعاودوا هذه الاهمتها. نعم. محاربه الفساد ضروري. لان لا درتي مجالس وفاسده اش غادي تخدم؟ اش من التنميه؟ بحال اللي وقع لنا حنا دابا اليوم المجلس الاعلى للحسابات ملي وقفوا على المصاريف الجهويه، لقاو بعض الجهات الرئيس ديال الجهه كاتب 100 مليون نقل، 100 مليون تنقول، 100 مليون ديال الملاحف، والحلوى ما تسولش عليها هي وداك الشيء. كما كان الحال خاص هادشي خصو محاربه الفساد، ارساء الديمقراطيه، ارساء جهويه حقيقيه، وتوسيع ونقل اختصاصات. ماشي غير دابا اليوم في القانون المالي زادوا لهم الفلوس، غادي تاخذوا ماشي 30% من الضرائب اللي كتحصلوا عليها، 32، وما نعطوهاش فرق. انا ما كنقولش كلشي شفار، ولكن انا كنقول خاص هادشي واحترام حقوق الانسان باش البلاد تنقص بها من الزيرو، طلع البريمير ايطاج ديال 1 ديال التحضر، يعني الفساد والاستبداد كيبان لك يعرقل الحل ديال الصحراء، عرقله كبيره لمشكل الصحراء المغربي. كنا حنا عندنا ديمقراطيه ومحاربين الفساد ومحترمين حقوق الانسان، وما كنعتقلوش الصحفيين، وما كنحمقوش الصحفيين المدونين غاديين بهم المحاكم جايين، وما كنعتقلوش الشباب اللي كيقول بغيت سبيطار وبغيت هذه.
كره كل العالم غيعترف بينا، وكره خرج الملف من هذاك يعني لا كوميسيون لجنه الرابعه، وقال لك صافي ها الصحراء ديالكم يلا نوضوا تبنيو. واضح.